بعت لي حمى الله جار اسنانك. ها اخ، بتعرفي يا خوخة اني اكلت ضرب 6 حمير مع بعضهم ما بيتحملوه. بعت لي حمى، ريتني انا ولا انت. لا بعيد الشر. خوخة قولي لي الحقيقة، انت الك علاقة بالقصة؟ ابو العزم اطلع من ثيابي يعني؟ هلا؟ لا بعد شوي بنعرف شو الله بيسر. ليك انا اجيت لهون طمعانة كسلن لي شوي واخذ قرشين على البارد المستريح. بعدين شو صار يا حزرك؟ غرقت سوسحتني، بعت لك حمى. بعرف حالي انا بسوسح. بعت لك حمى شغلي.